انسانه موقره محترمه، جد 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 مؤدبه. ما كنساهاش تطلعوا لي les vues في القناة ديالي. اش ما بغيتوني ندير؟ نرجع ستاريكو القديمه؟ ما نقدرش، impossible، تقتلوني وما نرجع ستاريكو القديمه. وديروا معايا شي حل اختي، ديروا معايا شي حل المواطنين. طلعوا لي اختي les vues، رجعوا تفرجوا فيا. علاش اختي ما بقيتوش تتفرجوا فيا في اليوتيوب؟ ما عرفت، احسن. المهم خليت لكم الراحه. دابا نصدمكم في هذاك اليوتيوب. دابا ندير شي فيديو، ما عرفت، في شي طواليت ولا في شي، ما عرفت اختي، في شي حمام. ما فضائح. خلو ديروا زوين مع بنت بلادكم وتفرجوا. انا تنتعجب في واحد الحاجه، اقسم بالله العلي العظيم، انا تنتبع بعض القنوات ديال شي les vlogueurs كور، اقسم بالله ملي تندخل تلقاهم تيديروا فيديوهات عاديه، يعني فيديوهات ديال الروتين، ديال ال make-up، tutorial ديال المشتريات. والله العلي العظيم الا les vues ما تيهبطش ليهم على 500 800 K les vues في فيديو في نهار. انا تنبقى مصدومه، تنقول شوف يا سلام شحال الكور عقليتهم نقية وتيحبوا النقاء. نتوما فاش كنت انا كنخسر الهضرة وكندير الفحشاء والمنكر كنتو كتموتوا عليا، كان كلشي كي partager فيديوهاتي. دابا فاش وليت كندير النقاء وداكشي الزوين، ما شوفوا غندعي فيكم والدعوة ديالي خايبه. سيروا يا البايرات الله يزوجكم، وهادوك اللي ما تتحملونيش خليت لكم مولانا، وهادوك اللي ما مسروطاش ليكم سير الله ياخذ فيكم الحق، سير الله يعطيكم الشوع، يعطيكم الدل مدلل.